دورة السراج العلمية الثانية. يسر مكتب الدعوة بأبها ممثلا في لجنة البرامج العلمية أن يزف لطلاب العلم بشرى إقامة دورة السراج العلمية الثانية في علمي الفقه وأصوله. من مميزات الدورة 8 مشايخ مختصين، 60 ساعة علمية، 12 يوما من الإثراء والمعرفة، 8 اختبارات إلكترونية، حفظ متون علمية منتخبة في علمي الفقه وأصوله. يحصل المشارك على شهادة معتمدة من 3 جهات علمية متخصصة، وهي الجمعية الفقهية السعودية، الجمعية العلمية السعودية لعلم الأصول ومقاصد الشريعة أصول، مكتب الخبرة للاستشارات الشرعية والقانونية بجامعة الملك خالد، إضافة إلى شهادة معتمدة من مكتب الدعوة بأبها. كما يحصل المشاركون على العديد من الجوائز القيمة: كتب علمية، أجهزة إلكترونية. الجائزة الكبرى سيارة مقدمة من مكتب الشيخ محمد آل زارع للاستشارات القانونية والمحاماة، وذلك خلال الفترة من 20 من شهر شوال وحتى 5 من شهر ذي القعدة لعام 38 و400 وألف من الهجرة بمشيئة الله تعالى. الراعي الرسمي مؤسسة عبد اللطيف العيسى الخيرية. شركاء النجاح: ما دمت في سفري، في مجلس العلم روح في تنعمها، كالطير رفت بعذب الآي. دورة السراج نور علمي وهاج. النفس نتبعها هوى فتهوي بنا في كل منحدر.